السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات، معي من عبد الله. وسؤال هندسة، وهذا السؤال من روسيا. أوجد مساحة الدائرة. هنا معنى دائرة كبيرة كما نرى أمامنا، وفي دائرة صغيرة باللون الأحمر. الدائرة الصغيرة معلوم مساحتها هنا 1 سنتيمتر مربع، وهنا المطلوب إيجاد مساحة هذه الدائرة الكبيرة كام تساوي. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة اشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد، والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قائمة التشغيل في قائمة بعنوان اختبارات الهندسة. نبدأ الفكرة والطريقة. طبعا هنا لكل دائرة معلوم مركزها، فهنبتدي نوصل نصف القطر للدائرة الكبيرة هنا ونصف القطر هنا، بحيث نعمل هنا تعامد. وبالتالي هيكون لأن في مماس كما نرى في الخارج هنا موجود من البداية من المعطيات، في مماسين موجودين، فبالتالي أنشأنا هنا في مربع. ونفس الشيء في الدائرة الصغيرة هيكون في مربع صغير كما نرى أمامنا. أصبح لدينا هنا داخل الدائرة هنا في مربع هنا كبير باللون الأزرق، وفي موجود أيضا هنا في مربع صغير نفس الشيء. طيب لو جينا إن احنا هنا وخدنا خط هنا كما نرى، هنا عملنا القطر هنا بيمر إيه هنا بقطر للمربع اللي متواجد معانا هنا، هتلاقي باللون الأحمر هنا مر بالمربع الصغير وقسمه إلى نصفين مثلثين متماثلين تماما هنا وهنا، ونفس الشيء للمربع الكبير مثلثين متماثلين. ولو جينا هنا طول المربع الكبير هنا فرضناه هنا A، يبقى هنا A وهنا A لأن هنا طبعا بيكونوا متساويين. ونفس الشيء لو للمربع الصغير هنا B وهنا B هنا، لأن الضلعين بيكونوا متماثلين تماما. ولو جينا إن احنا نظلل مربع في المربع الصغير هنا، الجزء الصغير اللي هو المثلث القائم باللون الأحمر كما نرى أمامنا هنا، وجينا ان احنا نشتغل بنظريه فيثاغورس. كانت فيثاغورس اللي كانت بتقول لي هنا نظريه فيثاغورس ان السي تربيع هنا هتساوي البي تربيع زائد البي تربيع، اللي هو المفروض ايه تربيع زائد البي تربيع، بس هنا الاتنين الضلعين لانه مربع متساويين تماما فنفس ايه القيمه بتاعتها. فمنها هنا هنقول ان السي بتساوي 2 بي تربيع. يعني ممكن نقول ان السي برضو بتساوي كام؟ السي بتساوي بي جذر 2. ولو جينا هنا عند المثلث الازرق الكبير هنا، جينا برضو نفس الشيء عملنا فيثاغورس، وجينا ان احنا نطبق فيثاغورس ونوجد هنا الوتر له هنا هنرمز له هنا بالرمز دي. يبقى هنا هيكون معانا الدي تربيع بتساوي A تربيع زائد ال A أيضا تربيع. يعني منها ممكن نقول إن الدي تربيع بتساوي 2 A تربيع. يبقى بالتالي قيمة الدي بتساوي A جذر 2. وبالتالي هنا ممكن نقول ان الدي بتساوي الاي زائد البي زائد السي، بس السي نكتب القيمة بتاعتها البي جذر 2. وهنا الدي ايضا موجود القيمة بتاعتها، فممكن نعوض عنها بقيمتها هنا بدل دي، يبقى هنا A جذر 2 بتساوي هنا A زائد B زائد B جذر 2. هنودي ال A ده هنا الناحية التانية، فهيكون معانا هنا ال A جذر 2 ناقص A زائد هنا B زائد B جذر 2. طبعا هنا يساوي هنا يساوي هنا يساوي، لان احنا ودينا دي باشاره مختلفه وفي بينهم ايه كان يساوي متوازي. تمام. طيب هنا يبقى معانا برضو ناخد الاي دي عامل ايه مشترك. لو خدنا الاي هنا عامل مشترك فالباقي هيكون معانا جذر 2 ناقص هنا 1، لان دي هنا دي ايه هنا بتساوي. خد لي هنا برضو البي كعامل مشترك، يبقى هنا برضو هيكون، بس خلي الجذر 2 تكون في البداية وخلي الواحد هنا مفيش أي مشكلة، زائد الايه الواحد. طيب هنا الاي على بي، هنا A على البي بتساوي ايه؟ هنا خدنا الاي على بي، ما نرجعش فاضي فوق في البسط نكتب ده جذر 2 زائد الواحد على مين؟ هنا جذر 2 ناقص الواحد. طيب احنا عندنا هنا مساحة الدائرة الكبرى
هنا على مساحة الدائرة الصغرى، هنا الدائرة الكبرى، وهنا على مساحة الدائرة الصغرى بتساوي هنا الباي A تربيع هنا على الباي B تربيع. طيب ما تيجي ان احنا نختصر الباي مع الباي، فبالتالي هيكون معاك هنا A على B الكل هنا تربيع، دي بتساوي جذر 2 زائد الواحد على جذر 2 ناقص الواحد الكل هنا بيكون تربيع، بتساوي برضو هنا جذر 2 زائد الواحد الكل ده تربيع، كل ده أيضا هنا بيكون تربيع، بتساوي هنا 2 زائد 2 جذر 2 زائد واحد كل هنا تربيع، برضو بتساوي أيضا هنا 3 زائد 2 جذر 2 الكل تربيع، بتساوي نفك القوس طبعا 9 زائد 12 جذر 2 زائد 8، يعني دي برضو بتساوي هنا 17 زائد 12 جذر 2، تقريبا هتساوي 34 سنتيمتر مربع أو وحدة مربعة. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.